صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. بسم الله الرحمن الرحيم يا باقي أنت الباقي. بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا شريك له بسم الله الرحمن الرحيم इसके बारे में बता दें।